الا كنتي passionné ب l'anatomie، علم الجسم، et cetera et cetera، اجي معايا نوريك واحد ال plan غادي ينفعك بزاف بزاف. اول حاجة كنديرو، كنطابيو في جوجل Human Bio Digital Step، كندخلو لهاد le choix الاولاني اللي عندنا، كندخلو له وكنديرو try it now. يا كتسجل ب Google Chrome يا كتسجل بال account، كتحل عندهم account وداكشي كله for free. هي القائمة الرئيسية ديال la page ديالنا. هنا غادي نهبطو نيشان لتحت، نتقلبو على launch female ولا launch male. حنا ندخلو على launch male. la page اللي كتطلع لينا اي حاجه، chest، ال head، فهمتيني، هذا رسم 3D، تقدر تخدم كما بغيت. هنايا right trapezius، اي حاجه، اي جزء في ال corps ديالنا تقدر تلقاه هنايا. دير zoom out، zoom in. مثلا حنا نزوميو على trapezius، انت شوف left trapezius. Right trapezius. وكتكون حتى اش النطق الصحيح للبلاصه اللي كتقلب عليها. بالنسبة لل site web غتلقاه في commentaire، ما لقيتيش صيفط ليا في DM، انا نصيفط لك ال site. تهلاو.